السلام عليكم. غادي تشوفوا في هذا الفيديو العرض الوطني اليوم الجمعة 10 نوفمبر 2023. عرض زوين بزاف، فيه منظمات، فيه طاقم عشاء، فيه كيسان، فيه بزاف الحاجات، فيه الروبو. ها انتم معايا في الفيديو، وبسم الله على بركة الله. نبداو باول حاجة بهاد ال bonbonnière. هذه عبارة ديال 23 سنتيم، كبيرة البنات. هذه ديال الزاج، الشكل ديالها زوين، دايرين لها 40 درهم، 800 ريال. كيجي الشكل ديالها زوين، هكا تحطيه في الكوزينة، ماشي غير تستعمليها غير bonbonnière، تقدر تستعمليها بزاف الحاجات تحطيهم بها. تقدر تحطيها ديكور في الصالون ولا في ال coin. وغندوزو لهاد الكيسان هادو، 6 الكيسان دايرين لهم 25 درهم، كيهزو 235 ملل، 6 ب 500 ريال. الزاج ديالهم زوين و transparent، نقي الزاج ديالهم. يصلحوا المناضه، العصير، الماء. وكاين هاد القريعات هادو ديال الزاج، الغطا ديالهم ديال البلاستيك، داير لهم 15 درهم، 300 ريال. كاين في جوج الالوان الغطيان، كاين ال doré وكاين ال argenté. وهاد المجموعة هادي ديال الزاج دايرين لها 20 درهم، فيها 6، حتى هما العبار ديالهم 235 ملل. عندهم حتى هما بزاف الاستعمالات. الشكل ديالهم زوين. وكاين هاد جوج ديال الفران دايرين ليهم 70 درهم، ovale مول الفران ovale داير ليه 70 درهم، 1400 ريال. هانتوما غتشوفوا العبارات ديالهم. العبار ديالهم. وكاين هاد المجموعة هادي 3 القريعات الزاج، والغطا ديالهم ديال العود، دايرين لهم 100 درهم. الشكل ديالهم زوين، الغطا ديالهم الشكل ديالو دايرين ليه هذاك الجلدة هكاك من الجنب، والغطا ديالهم عود وهما زاج، ب 300 درهم. كما قلت لكم هذا راه عرض وطني ديال بيم في جميع مدن المملكة. بالنسبة هادي راه ديرهم التخزين، تحطي فيهم هكا السكر واتاي والقهوة. المهم راه نتوما عارفين الاستعمالات ديالهم، كل واحد يقدر يستعمل من حسب الحاجيات ديالهم. وكاين هاد الطقم هذا اللي متكون من 19 pièce، فيه ال saladier وفيه 6 طباصل صغار plat، وفيه هذيك 6 محفرين وفيه 6 كبار. بالنسبة للعبارات، ال saladier دايرين لها 23 سنتيم، هما اللون ديالهم ابيض وزاج. بالنسبة لل saladier 23 سنتيم، وبالنسبة لهاد الطباصل هادو الصغار هادو 20 سنتيم. راه ما فيهم حتى شي motif من الجناب، simple، هذيك غير البلاستيك كتبان بحال راه مزوقه. وبالنسبة لهادوك اللي غارقين شوية 24 سنتيم، هادو 24 سنتيم فيهم 6. وبالنسبة لهاد الكبار دايرين لهم 25 سنتيم حتى هما 6. المجموع 19 pièce ب 5000 ريال. بالنسبة لهذه ديال الماء دايرين لها 2400 ريال، 120 درهم. هي الزاج وعندها الغطا ديالها بهذاك الشكل هكا، كتحط على ال support. الشكل ديالها هكا دايرين الزاج، دايرين فيها داك الشكل اناناسه بالروبيني ديالها، كتهز 3 اطرو. هادي هما دوك اللي كيجيو في الجوانب، هانتوما غتشوفوا التصويره كيفاش داير الشكل ديالها. هذه ماشي غير الماء، يعني الماء العصير، اي حاجة تقدر تستعملها فيها، tisane اللي بغيتي تستعملها فيها. الشكل ديالها كيفاش داير. بالنسبة للروبيني راه ديال البلاستيك، هانتوما غنوريه لكم. الروبيني ديالها ديال البلاستيك ماشي حديد. ودابا غنشوفوا هاد المكانة هادي، المكانة الشومي اللي درنا 399 درهم، مكانه connectée فيها ال micro وال haut-parleur intégré فيها، كتحسب لك يعني الخطوات وشحال دقات القلب. فيها بزاف الاستعمالات، قد دوزي منها les appels وتجاوبي منها ودوزي منها les appels. المهم فيها بزاف الاستعمالات، انا خليتهم لكم. ودابا غنشوفوا هذا ال robot aspirateur اللي داير 1699 درهم. التصويره ديالو انا خليتها لكم هنايا، la marque شاومي. حنا غنشوفوا شنو هي الخاصية ديالو باش كيمتاز. المهم هذا ما نقدرش نفتحوه حقاش مسدود، وكاين غير pièce وحده، يعني كل BIM حاطين فيها غير pièce وحده. بالنسبة للماركه ديال هذا aspirateur la marque شاومي، garantie عاطين فيه 12 شهر. انا خليت لكم les caractéristiques هما مكتوبين هنايا. هذا ما كيحتاجش تشديه وتبقاي كيما l'aspirateur العاديين، لا هادو عندهم واحد ال mode d'emploi واحد اخر مختلف عليهم. ودابا غادي نشوفوا هاد اللعبة هادي ب 60 درهم، دايرين ليها 1200 ريال. هادو اللعبة بالنسبة للوليدات كيركبوا هكا بها، هاد البياسات كيركبوا بها بحال شكل منازل، هاد الشكل هكا، فيها 40 بياسه. وحاجه اللي ما لقيتش ما صورتهاش لكم ما بانتش ليا، هي هادي ديال فوقاش كتدوزي المصلوح، يعني فوقاش كتصلحي الحوايج، دايرين لها 150 درهم. وحتى لهنايا كنقول لكم شكرا لكم، وصلنا لنهاية الفيديو، خليتكم على خير وجمعه مباركة، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.